بعد ما حكينا في الجزء الاول عن بداية مصر من اول الناس اللي عاشوا قبل ما يكون في تنظيم او دولة، واتكلمنا عن الحضارات اللي كانت موجودة قبل ما يظهر الملك مينا ويوحد القطرين، جه الوقت نبدأ فيه فصل جديد في حكاية بلدنا، عصر الاسرات. في الجزء ده هنتكلم عن الملوك اللي مسكوا حكم مصر بعد مينا، وهنشوف ازاي تطورت الدولة وازاي المصريين فضلوا يبنوا حضارة تخلي العالم كله يقف عندها لحد النهاردة. هننتقل من اسرة للتانية ونعرف مين عمل ايه وازاي كل واحد منهم ساب بصمته في التاريخ. وعشان ما نطولش اكتر من كده يلا بينا. مبدئيا كده كان في سؤال مهم لازم نجاوب عليه عشان نعرف الاحداث ماشيه ازاي. اولا، هل كل الفراعنه هم من نسل الملك مينا؟ الاجابه مش كل الفراعنه احفاد مباشرين لمينا، لكن معظمهم بيحاولوا ينسبوا نفسهم ليه عشان يكتسبوا شرعيه دينيه وتاريخيه. الملك مينا هو المؤسس وكل حاكم بعده كان بيحاول يظهر انه امتداد ليه، لكن الحقيقه ان على مدار التاريخ الدم الملكي انقطع اكتر من مره وسلطه الحكم كانت بتنتقل بطرق مختلفه. طب في سؤال تاني مهم، ازاي بيحصل الانتقال من اسره للتانيه؟ الانتقال من اسره للتانيه ممكن يحصل باكتر من طريقه. ممكن وراثه طبيعيه زي الابن او الحفيد او زوج بنت الملك، وده بيحصل لما يكون في استقرار للحكم زي ما حصل من سنفرو لابنه خوفو. او ممكن يحصل بالاستيلاء على الحكم بالقوه زي انقلاب او حرب اهليه، وده لما يموت الملك من غير وريث واضح. ممكن يظهر شخص قوي وزير او قائد جيش ويسيطر على الحكم زي اللي حصل في نهايه الاسره الثانيه وبدايه الاسره الثالثه، وكل ده احنا هنحكيه. وبرده من الحاجات اللي بتخلي الحكم ينتقل من اسره للثانيه هو ضعف سياسي او اقتصادي شديد او غزو خارجي او انقسام داخلي او انقطاع سلسال الملك تماما، فبالتالي معرض ان اي حد يستولي على الحكم. كفايه لحد كده ونبدا على الاسره الاولى. بص، هو انا اكيد مش هتكلم عن كل ملك بالتفصيل، احنا بس هنقول عددهم كام ومين هم اشهرهم ومين اخر واحد فيهم، وكمان برضو عشان بصراحه اسمائهم صعبه فالفيديو هيقلب لضحك. العصر الاول للدوله القديمه اسمه العصر العتيق، مش عصر بناة الاهرامات، وده ضم اسرتين فقط، الاسره الاولى والاسره الثانيه. واشهر واحد طبعا في الاسره الاولى هو مينا، وبيتقال انه حكم مصر لمده 50 سنه، يعني من سنه 3100 لسنه 3050 قبل الميلاد، وكل التواريخ دي بتبقى تقريبيه مش مجزم بيها. وهو اللي اسس مدينه منف وبقت عاصمه ليه. وتوفى مينا بسبب جرح حصل له لما خرج للصيد. الملك اللي جه بعده اسمه حور، وبدأ الحكم من سنة 3050 قبل الميلاد وانتهى حكمه سنة 3008 قبل الميلاد، يعني قعد حوالي 41 او 42 سنة. وكان لقبه المحارب لانه كان دايما بيحارب بلاد ليبيا وبلاد النوبة. المهم ان حكم الاسرة الاولى كان قوي جدا، وكان الواحد منهم بيحكم لفترات طويلة، وحكام الاسرة الاولى كان عددهم 9 حكام، واستمر حكمهم لمدة 210 سنة تقريبا. وكان اخر ملوك الاسرة الاولى اسمه الملك قاع، وده بدأ حكمه في سنة 2916 قبل الميلاد وانتهى في 2890 قبل الميلاد. بعد كده بتبدأ الأسرة الثانية بالملك حتم، وبيتقال إن في زلزال عظيم حصل في عهده قتل كتير من الناس وحكم لمدة 15 سنة. وجي بعده الملك نبرع، وده الملك الأول اللي استخدم رمز الشمس في اسمه الملك وحكم حوالي 14 سنة. والأسرة الثانية كانوا حوالي 12 حاكم، وكان آخرهم الملك نوب، وده محدش يعرف عنه حاجة. وحصلت اضطرابات كتيرة في الأسرة ديت لغاية ما انهارت تماما عشان العصر العتيق ينتهي رسميا سنة 2780 قبل الميلاد. يعني مدة العصر العتيق استمرت لمدة 320 سنة حكم فيها أسرتين. وندخل بقى على العصر اللي كلنا عارفينه وخدناه في المناهج. عصر الدولة القديمة أو عصر بناة الأهرامات ده يعتبر من أزهر العصور، واتطورت فيه العمارة والفنون بشكل كبير، وده بنشوفه من خلال الأهرامات الكتيرة اللي اتبنت في العصر ده. وعصر الدولة القديمة بيبدأ من الأسرة الثالثة وبينتهي في الأسرة السادسة، وبتبدأ الأسرة الثالثة من الملك زوسر، ومش معروف بالضبط هو حكم قد إيه، لكن المعروف عنه إنه صاحب فكرة بناء الهرم، وبنى بواسطة المهندس إيموحوتب هرم مكون من 6 مساطح، واللي موجود في سقارة والشهير باسم هرم سقارة المدرج. وملوك الأسرة الثالثة هم 5 حكام أول عن آخر، واخر واحد فيهم هو الملك حون. بعد كده بنيجي للاسره الرابعه، ودي تعتبر الاسره الذهبيه او الاسره اللي بسببها قامت عجيبه من عجائب الدنيا السبعه عندنا في مصر. اول ملوك الاسره الرابعه هو الملك سنفرو، بنى 3 اهرامات وفتره حكمه كانت من 24 ل 30 سنه. وبعد وفاه الملك سنفرو يتولى الحكم ابنه الاكبر خوفو صاحب الهرم الاكبر، وحكم تقريبا 26 سنه. وبعد كده انتقل الحكم بعد وفاه خوفو لابنه الاكبر جدفرع، وحكم تقريبا 8 سنين وبنى هرم فابورواش. وبعد كده جه بعده اخوه الصغير خفرع صاحب الهرم الاوسط، وشيد في عهده تمثال ابو الهول. وفي ناس بتقول ان ابو الهول كان موجود من قبل خفرع اصلا، واستدلوا بحاجات زي ان عوامل التعريه اثرت على ابو الهول اكتر من هرم خفرع، فبالتالي ابو الهول اقدم من خفرع. يا راجل انت انت بتذاكر من ورانا ولا ايه؟
بس الادله التاريخيه القويه اللي موجوده قدامنا دلوقتي ان ابو الهول هو اللي بناه خفرع، وحكم خفرع لمده 26 سنه، وجي بعده ابنه منقورع وبنى الهرم الاصغر وحكم 18 سنه تقريبا، وكان ملك عادل ومحبوب وسط الشعب. وجي من بعده ابنه شيبسكاف حكم 4 سنين بس ومفيش اي اعمال ليه زي اجداده، وشيبسكاف كان اخر ملوك الاسره الرابعه. ونيجي بقى للاسره الخامسه، هم كانوا 8 حكام بس مفيش حد منهم ليه اعمال معروفه. كان اولهم اسمه اسر كاف وحكم لمده 7 سنين، وكان اخر ملوك الاسره الخامسه الملك أناس وده حكم 30 سنه تقريبا. نيجي بقى للاسره السادسه، حكام الاسره السادسه 4 حكام اول عن اخر. اول واحد فيهم اسمه الملك تيتي وده حكم 20 سنه، والتاني اسمه الملك بيبي الاول حكم 45 سنه، والتالت هو الملك مرنرع الاول، واختصارا كده انا سميته مرعي. والملك ده بدات الدوله في عهده تضعف سياسيا واقتصاديا وحكم 10 سنوات تقريبا. وجي بعده الملك بيبي الثاني وده صاحب اطول فتره حكم في تاريخ البشر، مش تاريخ الفراعنه بس، في تاريخ البشر كلهم. حكم مصر 94 سنه، وانتهى عصر الدوله القديمه بوفاه الملك بيبي الثاني رسميا سنه 2181 قبل الميلاد. وبعد وفاه الملك بيبي الثاني حصلت فوضى وانقلابات والبلد اتدمرت، عشان ندخل بعد الملك بيبي الثاني في فتره اسمها الفتره الانتقاليه او عصر الاضمحلال الاول. والفتره دي كانت تقريبا 126 سنه. كانت مصر في ال 126 سنه دول منهاره سياسيا واجتماعيا واقتصاديا، والفتره دي امتدت بين الاسره السبعه لغايه الاسره العشره، ومش مهم ان احنا نذكر اي حاجه فيها لان مفيش اي حاجه فيها تذكر تقريبا. وبعد انتهاء عصر الاضمحلال الاول في الاسره العشره بتبدا في الاسره ال11 عصر جديد وهو عصر الدوله الوسطى. وبكده نكون اتكلمنا عن العصر العتيق وذكرنا فيه الملوك المهمه، واتكلمنا عن عصر الدوله القديمه او عصر بناة الاهرامات وذكرنا الملوك المهمه. واستنى الجزء الثالث من الحكايه واللي هنكمل فيه ان شاء الله عصر الدوله الوسطى وعصر الدوله الحديثه. ولحد هنا خلص الفيديو، واتمنى ان اكون لخصت الدنيا في شكل مبسط. وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتستنى الجزء الثالث من الحكايه، واشوفكم على خير. سلام.